انا من وجده لاله نجيه. صباح الخير اخي جديد. صباح النور، اهلا وسهلا مرحبا. الله يبارك فيك، ربي يخليك مبارك عواشرك وعيد مبارك مسبقا. الله يبارك فيك، على اختك غادي نعطيك الحبه ديالي غريبه الكوكو السميده. غريبه الكوكو السميده. نعم، غادي نمشيو للمقادير. ناخذ 500 غرام كوك، 200 غرام سميده رقيقه، 350 غرام سكر ثقيل يعني كلاصي، قشره حامضه محكوكه، 5 بيضات، 8 تاع المعالق كبار تاع الزيت. زيت البيضات و 8 المعالق كبار تاع الزيت ياك؟ واه واه، 8 المعالق كبار تاع الزبده مذوبه. 8 المعالق كبار زبده مذوبه. ونص ساشي تاع الخميره الحلوه. ساشي الخميره الحلوه. وهذا هما المقادير. كنشوف طريقه التحضير، كناخذ واحد الاناء نديرو فيه الكوك. نعم. السميده والسكر كلاصي. وقشره الحامض والبيض. من بعد كنبقاو نضيفو الزيت والزبده ونخلطو كل شيء. نعم. وكنحتفظو بهذا الخليط لمده ساعه كامله. من بعد كنضيفو الخماره. وكندلكوه مزيان. نعم. وكنحطو واحد الكوارات صغار وكنفندوها في السكر كلاصي. وكنزيد فيها واحد لاطا ندهنها بالزيت وكندخلها للفران. نعم. وبالصحه وراحه كتجي زوينه. كتجي زوينه. نعم، مغربيه كلشي تيبغي. نعم، مغربيه بزنجلان. اييه. غادي ناخذ واحد 500 غرام جلجلان. 500 غرام جلجلان ياك؟ واه. ناخذ واحد جوج بيضات. جوج بيضات. معلقه كبيره دقيق. معلقه كبيره ديال الدقيق. 250 غرام سكر كلاصي. 250 غرام سكر كلاصي. عندنا معلقه صغيره تاع خماره. معلقه صغيره خماره. عندنا معلقه كبيره تاع كونفيتير سائل. كونفيتير سائل. وعندنا 4 معالق كبار تاع زبده مذوبه. 4 معالق كبار زبده مذوبه. وعندنا التزيين، عندنا شويه تاع المزهر. مزهر. و 100 غرام سكر كلاصي. 100 غرام سكر كلاصي. واه، هذه هما المقادير. نمشيو للطريقه. اييه. كنغسلوا داك الجلجلان ونحمروه. نعم. من بعد كنطحنوه شويه. من بعد كنخلطوا معاه البيض. والدقيق. نعم. والسكر كلاصي. اييه. والخماره. نعم. ومعلقه داك تاع الكونفيتير. من بعد ما كنخلطوا جميع العناصر، كنضيفو الزبده المذوبه. نعم. وكنخلطو مزيان. ومن بعد كنحضرو، كنجمعو هذا الخليط كامل وكنحطو واحد الكويرات صغار. من بعد كنغمسو الى الجهه تاع الكويرات ما زهر. من بعد عاود السكر كلاصي وكنصفها في اللاطا وندخلها للفران. نعم، ونقدموها بالصحه والراحه. تبارك الله عليك، ان شاء الله غادي نجربو كاع هاد الداتويات اللي قدمتو لنا، فاحنا على ابواب العيد وفعلا كنبغيو نجربوا كل هذه الوصفات. تبارك الله عليك لاله نجيه.